يابا شلونكم؟ راح نحتاج شوية خضروات. اوكي اللي تسوون هاي الطريقة فاشلة. دقيقة خلينا نعيدها ونروح. يابا نحتاج شوية خضروات، واكيد لازم نجيب السكينة مالتنا الحادة. راح نجيب البصلاية، راح نقص هذا الطرف وراح نقص الطرف الثاني، وبعدين راح نقشرها وراح نقطعها شرايح مو كلش خفيفة، راح نخليها شوية ثخينة بهالشكل هذا. بيرفكت. بعدها راح نجيب طماطاية هم راح نقطعها شرايح بثخن البصل. نحاول نسوي كل الخضروات بنفس الثخن حتى تنطبخ عندنا بنفس الوقت. هنا عندي فلفل اخضر بارد هم راح نقطعه شرايح خفيفة. من نوصل مرحلة هذا اللب نشيله نطلع من عنده كل الحب هذا ما نريده بالاكلة مالتنا، بعدين نرجع نقطعها كلها. ولا تذبون هاي النهاية، بس شيلوا هذا العود مالتها والباقي قصوه بهالشكل هذا. وهسه راح نجيب الشجر او الكوسة وراح نسوي بيها نفس الشيء. شنو هالوصفة المملة؟ كلها نفس الشيء ما بيها فيكات. نجيب الباذنجان واللي هو بطل الفيلم، راح نقطعه شرايح بنفس الثخن مال باقي الخضروات. بعدها راح نجيب 3 فصوص ثوم ونقشريهم، راح ندوسهم فقط بالسكينة هيك حتى شنو تطلع العصارة من عندهم ونستغل النكهة اغلبها. ترى هسه كملنا جاهزين نسوي الطبخة مالتنا. راح نحتاج طاوة يكون بيها غطا مهمة كلش، راح نخلي بيها تقريبا 3 خواشيق مال اكل زيت زيتون، واحدة وهاي الثانية وهذه ثالثة. زيت بعده بارد راح نوزعه بالطاوة. راح نخلي اول شي فصوص الثوم حتى ننكه الزيت مالتنا بالثوم. بعدها راح نخلي البصل وهمنا حتى ننكه الزيت مالتنا والبصل. وراح نشغل النار ونخليهم رشة زينة ملح، ونخلي شنو نخليهم يرجعون حتى النكهة مالتنا تطلع هيك تخبل. تشوفون هذا اللون؟ هذا اللون اللي احنا نريده كاراملايزد. الشكر اللي داخل البصل بدا يتكرمل يصير لونه بني. بعد هاي المرحلة قلبنا البصل، راح نبدي نسوي تصفيط. راح نجيب فليفلة نخليها اول طبقة، نخلي فوقاها شرايح الطماطة، طبعا مو الا نرتبهم لان هذول ما راح يبين شكلهم. وهسه راح نضيف طبقة ثالثة واللي هي الشجر او القرع او الكوسة او كيفكم شو تريدون سموها. بعد ما صفينا الكوسة راح نعطيها رشة صغيرة ملح. وهسه راح نجيب بطل الفيلم الباذنجان وراح نصفه صفة حلوة على الوجه بحيث شنو تطلع شكلها يخبل. بعد ما صفينا الباذنجان راح ندوسها دوزة خفيفة حتى كل المكونات تقعد بمكانها. واخر شيء راح اخلي رشة زينة ملح فوق الباذنجان حتى يطلع المي مالته وينطبخ ويصير عندنا طيب. هسه يقول لك ايش قد خليت ملح راح تطلع مالها سم؟ لا، دا اخلي كميات قليلة بس شنو طبقات حتى النكهة مالتنا تطلع بيرفكت. وهسه راح اضيف فوقاها تقريبا كوب كامل مي حار ودا يغلي. راح اغطيها ونخلي هاي المكونات كلها تنطبخ على البخار تقريبا 10 دقائق. بعد 10 دقائق افتح الغطاء نشيك عليها نشوف الباذنجان مالتنا لازم يكون عبالك زبدة مستوي فل. بعد ما مستوي ارجع اخليها 5 دقائق اللخ. تدرون شنو؟ راح اشيلها اخليها على النار البعيدة وراح اشتغل الصوص هسه بين ما تستوي هذيك. راح نجيب جدر صغير اخليه على النار. عندي هنا قوطية صغيرة معجون راح افتحها بالفتاحة مال القواطي. بالجدر راح نخلي خاشوقة صغيرة زيت زيتون، هاي مو صغيرة كبيرة. فوق الزيت راح نخلي 3 خواشيق معجون، 1 2 3. هاي الفقرة كلش مهمة، لازم المعجون مالتنا نحمسه كلش زين بحيث النكهة مال المعجون تصير عندنا مركزة وبيها حلاوة هيك طيبة حامض حلو. انا راح اطبخها على نار عالية حتى شنو يلشع شوية ويطلع عندنا طعم هيك مدخن على ما ادري شنو يخبل. تشوفون شلون صار؟ وبهاي النقاط السود هاي هي المدخنة الملاچعة الطيبة. راح اخلي فوقها شوية شطة، انا دا استعمل هنا سيراتشا بس اي نوع يشتغل. بعدها راح اضيف فوقها تقريبا 3 اكواب مي حار دا يغلي، وراح اخلطه كلش زين واخليه على النار يطبخ تقريبا 3-4 دقائق الى ان يصير عندنا شوية ثخين شوية مو هواية. اوبس قبل ما انسى نخلي طن فلفل اسود ونخلي وياه طن ملح. الصوص مالتنا صار جاهز نشيله نخليه على صفحة. هسه راح نجيب الخضروات مالتنا ونشوف شلون صاروا. ايوه تشوفوا شلون صار عبالك زبدة توب. هسه راح افتح الغطاء واخلي اكبر كمية من البخار تطلع برا حتى شنو يصير عندنا جاهزة لاستقبال الصوص. وهسه راح نسبحها بالصوص الاحمر اللي سويناه قبل شوية، نترسها نغطيها تماما. راح نغطيها ونخليها تغلي على راحتها 10 دقائق الى ان يثخن عندنا الصوص وكل الخضروات تشبع بالنكهة مال الصوص. واذا تحبون التبسي مالتكم تكون كلش ثخينة فتحوا الغطاء خلوه على صفحة وخلوا التبسي مالتكم تغلي على نار هادية حتى كل البخار هذا يطلع ويصير عندنا ريديوست تبسي وريديوست ابو الشوش مترهن. ريديوست يعني اقصد ثخينة هيك والبخار مالتها كلها متبخر. وهم اختياري اذا تحبون تشيلوها تخلوها بالفرن مشغلين بس النار الفوق حتى الوجه مالتها يلشع ويصير عندنا كريسبي. عندي هنا تقريبا كوب ونص تمن، راح اخلي فوقها تقريبا نص طن مي حار دا يغلي.
وهسه راح اغسله بالمي الحار كلش زين، بحيث النشا هذا مالته واللون الابيض هذا كله يطلع حتى شنو من اسمن. راح اشيله واصفيه واغسله بمي بارد ثلج الى ان كل البياض هذا يختفي ويصير عندنا لون المي شفاف. اوبس، خلينا نطلع التبسي لا تحترق، خلينا نشيكها. بسم الله. ايوه شوفوا شلون صارت. هاي تبسي صحية ونباتية بنفس الوقت. حتى نسوي التمن راح نجيب جدر كبير نخليه على النار، وراح نضيف بيه كمية التمن اللي غسلناها كلش زين، واكيد لازم نخلي نص طن ملح، خلي فوقها ربع طن فلفل اسود. هسه راح اخلي فوقها مي حارده يغلي الى ان يصير ارتفاع المي عن التمن اصبعين. حتى نتاكد انه المي دخل بين التمن راح اعطيه خلطه زينه واخليه يغلي على اعلى حراره. جربوا لي هاي الطريقه، انا جربتها هوايه، شفت انه نكهه التمن تبقى بالتمن من طبخه هيك بطريقه سريعه. بعد ما تشوفون المي نزل وتثقب عندنا وجه التمن راح اغطيه وانص النار على حراره وسط واخليه يتهدر على راحته. اخلي التمن بصفحه، امسح الميز مالتي، اسوي ترتيبات، واكيد لازم كلاوات العيد. نجيب شويه بصل اخضر راح نثرمه كلش ناعم، وراح نخليه فوق التبسي هيك بالوسط، تقدرون تستعملون اي اعشاب انتم تحبوها تشتغل. وهسه راح اخذ لكم صوره حتى انزلها على الانستغرام ستوري. اللي ما متابعني على الانستغرام، هذا حسابي على الانستغرام فيه خوش ستوريات. نجيب هاي القاعده مال الحراره، خلي فوقها جدر التمن بعد ما تهدر تقريبا 10 دقائق، راح نفتحه، راح نجيب الخاشوقه وراح نحركه كلش زين. هاي شنو؟ اعتقد خليت ميه هوايه وعجن التمن مالتي. يلا ما حد شاف، ربكم غلسوا عليها. راح نجيب كاسه ونخلي بيها التمن اللي يخبل اللي ما معجن مالتنا وشكله توب وطعمه يخبل، وراح ندوسه على الوجه كل زين بحيث يصير عندنا شكل القالب. راح نسوي حركات مال المطاعم. راح نجيب صحن ونقلبه مثل الدولمه ونشيله ولا قبه ما تمن. اعترف لكم اني اول مره مسوي هاي الحركه ما تمن. يا وين هسه راح نجرب هاي التبسي الصحي. بسم الله. طبعا باذنجان شنو زبده، خذ شويه خلي هنا، هاي مو شويه هوايه. حامض حلو مالح، لا مو مالح، حامض حلو بس يراده ملح. نام شويه اروح عليها كلها، بس ناقصها رشه ملح صغيره. تمن صار شويه معجن، خليت بيه مي زياده، كان المفروض اني اخلي مي اقل، فانتو خلوه على مستوى التمن، فوق التمن باصبعين هيك، وسووا نفس الطريقه يطلع يخبل. هسه خلينا نجربه ويا الملح. توب التوب. تخبل. وين هذا مرقة برتقال. يابا شكرا للمتابعة، ان شاء الله حبيتوا هاي الوصفة، ترقبونا بوصفات ثانية في مال الله. واللي يحب يشوف فيديوهات بعد تابعونا على انستغرام، فيسبوك، يوتيوب.